اي اي اي، راني جيت راني جيت. يا هات قول لهم ديروا abonner، j'aime، قول لهم. اي ماما اي، دوك نديرو دوك نديرو، ديروا abonner، j'aime و commentaire. ارا نتفرجوا ارا نتفرجوا. كمان ماكش تروح تقرا؟ ما عندك ما دخل. هكا ماما ماما. انو عيط لها لروحك. واش كاين واش دور؟ جي امك عوانة لما مش يروح يقرا. لا ماكش تروح تقرا طفل. يا جماعة ما تجيش لي ادوات، ما نروحش نقرا، انا ما تشروليش ادوات ما نروحش نقرا، وانا نمشي نقرا نمشي نروح نقرا، بصح ما عنديش ادوات ما نروحش. يلا غالبة ولدك اش ما خلانا سبتي هذاك الحزن الدنيا كل. خلاص عشان ما نروحش نقرا عمي قاعد. يا ولدي بنساكم ما تروحش، عمي بطلوك من القراية وش بيك؟ ما عندنا براسم خليهم يبطلوني، انا كما تشريش ادوات ما نروحش ما نروحش ما نروحش. خلاص دوكا نجي يما. راح راح خلينا نشوفوا الهم هذا اللي ما حبش يروح لي يقرا. ايه ما يروحش. ها انا نتفرج. وينو كمان وينو كمان؟ يعني منا وش دور؟ يا كمان اضرب يا سيدي، انا شريت لك ادوات يا سيدي. شكون قودك يا شكون؟ رضيت روح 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 روح. يا كنت تبكي دوك الادوات. ما كبير راس كبير، روح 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 نشوفك ماما، روح طيش روح ما تحتش مديم مديم مديم. درك جبت الادوات دار القلب. دوك نعيط لكم اما. ما تعيطش، طيش ادوات عيط لها، طيش ادوات ما تشوف ترى اما. واش كاين؟ شوف يما انا شريت له ادوات يا سيدي. هاي يا سيدي، عاوز اقول لك ادوات يا سيدي، عاوز الله فيك سلام يا سيدي. ها يا شميش بيه وجهك اصفر وش بيك؟ ما نروحش. شو اللي ما تروحش هذه؟ ما مانيش عبرو نقرا مانيش. يا وعلاه ماكش حاب تروح تقرا؟ قلت لنا الادوات شرينا لك ادوات، واش هو ثاني؟ ما كانش حابين يشروا لي تليفون، قلت لك اشري تليفون ما حبيتيش. يا سومي مازالش عاود الهضرة هذه من جانا تليفون. يا اسلام عنده تليفون وانا ما عنديش. يا اسمع ما عندك ما دخلك فيا، قلت في روحك، قلت في ادواتك وروح تقرا. ما نروحش ما نروحش ما نروحش. يا خلاص اسكت برك اسكت يا اخي، داروكم الطابلات. ايه صح اما دراها في النشرة. ايه يا داروكم تقعدوا تقراو في الطابلات يا سيدي. ها صح ماما يا هي كل واحد والطابلات تاعو. يا هاتي كنت نقرا نقرا، هاتي هاتي هاتي. إيه يا براح العال واش ما تروح درك غدوه سيدي. ايه غدوه غدوه نودي نصبح بكري. يا ها شاف طابلات يا ما. يا سامي وش بيك وش كاين؟ نوضي نوضي باش تعطيني ادواتي ودنيني نشرب حليب باش نروح نقرا. يا شومي صباح ربي راهي 5 تاع الصباح وش بيك مزروب؟ يبقى ما عجبني الحال ما يديرش طبلاتي. يا صباح ربي شيل العياطات هذو. هاك تشوف راجل نوضنا صباح ربي رجع طبلات، الموت على الطبلات. شي طبلات يا مرا. يا صبرك يا راجل انا مازلنا في العصر الحجري انا وياك. يا هدري يا مرا. يا طبلات يا راجل تليفون كبير هكا ويقراو بيه. ايه الدنيا تورت يا سيدي. ها انا بكري نقراو بالطين. ايه يا راجل طين تاع الجلد. وين نودنا درك 5 تاع الصباح غير المزة في الدورة برد ولك مزروب. ماما بابا باش نروح بكري يعطيني طبلاتي. هيا خلاص روح دقيقة مرا يقرا لا روح خلينا نرقدوا يا سيدي ولا تمتوا لينا سيدي. ها هيا روح روح كزينة روح روح. هيا خلاص هاني حطيت لك اللمجة في ال cartable، هيا باش تروح تقرا روح. وراك رايح يا كمان؟ ايه راح نقرا راح نقرا. ياك شبان فرحان بس. ايه راح قرونا في طبلات راح قرونا في طبلات. لبيه راك فرحان. ايه مقربيك مقربيك. هيا روح باك روح روح. انا رايح انا رايح. يا جت انيسة. هيا خلاص كاش حنبداو الدرس. ايه هيا اكل افتحوا الكتاب على صفحة 24. انيسة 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 انيسة. واش تدور؟ انيسة وين الطابلات الدورة جديدة؟ ويني؟ هي الطابلات، هاك الطابلات وجاوبنا على السؤال الاول.